تعال تعال شفينا، تعال هنا تعال هنا تعال هنا تعال هنا. لا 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 ما حد جلاله ربي ونعم الرب، وأن نبينا محمد. من صارت بعد سقوط الموصل لبى النداء المرجعية، وهاي السنين قضاها كلها بالرمادي بقاطع الرمادي. هاي ثالث إصابة له، يعني اثنين عبرا سلامات، وهاي الثالثة اللي استشهد بيها. هذا قدر العراق، هذا قدر العراق، نتحمل.